مع الإسلام ما نوجين قال نجيني الإسلام ما ججون أن تعبد الله أن تعبد الله ربي قبروا نجيني ولا تشرك به ولا تشرك به وما ربي الشرق سيسو دبو نجيني وتقيم الصلاة صلاة الزائران قدامو نجيني وتؤدي الزكاة كافر رابعسو نجيني المفروضة تفردي تاتي وتصوم رمضان صومنو نجيني قال ما الإحسان ما الإحسان قال نجيجي أن تعبد الله ربي قبروا خيتجي كأنك تراه أكواني جاءن قرتو تجابو فإن لم تكن تراه أتلين خيس قرتها توباتو فإنه يراك الله سيركات سدادو كانما يساركو قبريا قال متى الساعة يا منو يومي قال نجي ما المسؤول عنها ما المسؤول قافة ما وانتاني عنها قياما راجيني بأعلم من السائل بأعلم بيخا وانتاني جي من السائل نما قافة الرا سخنا قافة بيخا جندبا